السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. اليوم ان شاء الله فيديو جديد عندي بالقناه. غادي نحضر معكم كيك رولي بالشوكولا، وواحد الطبقه اللي كتكون مقرمشه كتجي لذيذه، سهل بزاف، مع اسرار تحضير الجينواز بطريقه ناجحه 100%. اول حاجه غادي نبدا بها هي الكاناش مونتي. عندي هنايا 170 غرام ديال الشكلاط. هنايا عندي شوكولا اولي وشوكولا نواغ غيش. خلطتهم بجوج باش ما يجيش داك المذاق ديال الشكلاط نواغ يعني مجهد. فخلطتهم بجوج. يمكن لكم ديروا واحد فيهم، يا اما الغيش نواغ بوحدو او لا بالحليب، نتوما لكم الاختيار. هنايا عندي 100 غرام ديال الكريمه السائله اللي درتها تسخن، والشوكولا طبيعه الحال حتى هو كيف ما كتشوفوا في الفيديو راه دايره في باماغي. وغادي نطفي ليه غير واحد شويه، غير بدا يذوب ليا شويه ونطفي على البوطه. غادي نخلط ديك الكريمه من بعد ما سخنت ليا مع الشكلاط. وعندي 100 غرام واحده اخرى خليتها بارده، يعني المجموع 200 غرام ديال الكريمه السائله. هنا الكريمه عندي ما حلواش، يعني ما فيهاش السكر، يكفي حلاوه ديال الشكلاط، الحلاوه ديال الجينواز، فما استعملتش السكر نهائيا، فقط في لا جينواز. هنا كنحرك داك الشكلاط مع الكريمه باش يندمج ليا، وغادي نزولو من الباماغي. وغادا نضيف هنا ديك الكريمه السائله البارده اللي بقات ليا، اللي هي 100 غرام. فالمجموع كيف ما قلت لكم 200 غرام ديال الكريمه السائله و170 غرام ديال الشوكولا. هنا غادي نخلط الكل مزيان تيندمجوا لي بقاو لي دوك الطروفه. نحاول نطحن بالميكسور بلونجون. سينو الا درتو هاد الطريقه اللي وريتكم ديال الباماغي، راه دغيا كيذوب الشكلاط والكريمه كتكون سخونه فكتذوب لينا داك الشوكولا. هنا غنخلط الكل حتى كنحصل على واحد الكريمه اللي كتكون لامعه. شوفوا راه لامعه مزيان. غادي نغطيها بالفيلم اليمونتيغ وندخلها الثلاجه ليله كامله باش كتجينا ناجحه 100%. ما كانش عندكم الوقت، على الاقل 6 ساعات. فهنا صافي المرحله الاولى اللي كتاخذ لنا الوقت وجدناها حيدنا علينا. غادي ندوزو دابا الجينواز. هنا جينواز اللي ما كتصدقش لي لا جينواز، طريقه عندي سهله بزاف وكتجي ناجحه 100%. فقط تبعوا المقادير بالضبط. هنا غادي نحتاج 4 أو 5 بيضات. انا لا جينواز كتعجبني في الكيك رولي انها تجي غليظه وكتجي مفشفشه بحال البونج. فدرت انا 5 البيضات، يمكن لكم تستعملوا غير 4 بيضات. غادي نحتاج 2 خنيشات ديال سكر فاني، 5 البيضات، الفانيلا يمكن لكم ديروا السائل. وهنا عندي 200 غرام ديال السكر سنيده. المكون السحري اللي كيطلع لينا لا جينواز هو هذا الميكسو. هذا راه موجود عند اللي كيبيعوا هادشي ديال الحلويات، سميتو الميكسو اولا المحسن ديال الكيك. داير هو بحال الفازلين، بحال جيل فازلين. هو كيستعملوه الناس في الحلويات وكيستعملوه في لي باتيسري. فكيطلع لا جينواز يعني ناجحه، ما تخافش منها نهائيا انها ما تصدقش لكم ولا شي حاجه. هذا هو اللي كيطلعها. غنطلع دوك 5 بيضات مع سكر الفانيلا 2 خنيشات اولا ديروا الليكيد، ومع 200 غرام ديال السكر سنيده. كنتو غديروا 4 بيضات. غنعطيكم مقادير بعجاله. غديروا 4 البيضات، 160 غرام ديال السكر سنيده، وديروا 160 غرام ديال الدقيق. هنا بالنسبه ل4 بيضات. 5 بيضات غتبعوا المقادير اللي عطيتكم دابا انا هنايا. فهنا كنبدا نطرب داك البيض ديالي مع السكر مع الفاني مع معلقه كبيره ديال الميكسو. ما نديرش كتر، الا كثرنا غتهبط لينا. غير معلقه كبيره حتى كيتغير لينا اللون. فانتم كما كتشوفوا اللون كيتغير وكيتقال لنا المزيج اولا داك الخليط كيولي ثقيل بهذا الشكل هذا. وراه دغيا راه ما كيتعطلش لينا، دغيا كنحصلوا على هذه النتيجه هذه. صافي غير كيطلع لينا وكتغير لنا اللون وكيتقال، صافي كنحبسوا من التطراب وغندوزو باش ندخلوا الدقيق. هنا عندي 200 غرام ديال الدقيق. بالنسبه ل5 بيضات كنديروا 200 غرام ديال الدقيق. درنا 4 بيضات كنديروا 160 غرام ديال الدقيق. غادي نقسم داك الدقيق على 3 المرات باش ما تكونوش لنا دوك الحبيبات اولا دوك الكويرات وكيجيو باينين في لاجينواز وما كتجيناش زوينه. فكنقسموا على 3 ديال المرات وكنبقاو ندخلوا فيه شويه بشويه، يعني كنديروا على 3 المراحل. وضروري ما كنغربلو الدقيق ديالنا ويكون خاص بالحلويات. فكيف ما كتشوفوا الطريقه اللي درت انا، نعاود لكم مقادير باش ما تدوخوش معايا. بالنسبه ل4 بيضات كندير 4 البيضات، الفاني، 160 غرام ديال السكر سنيده،
معلقه كبيره ديال الميكسو و160 غرام ديال الدقيق. درنا 5 البيضات، غادي نديرو 5 بيضات، 200 غرام ديال السكر سنيده، 200 غرام ديال الدقيق، ومعلقه كبيره ديال الميكسو والفاني طبيعه الحال. يمكن لكم تنسموا حتى بالحامض، القهوه، الكراميل، نتوما لكم الاختيار. بالنسبه للمذاق انا بغيتها فقط تجيني بالنسمه ديال الفاني لانه مستعمله مذاقات كثيره. هذا علاش. فهنا كنستمر كندخل داك الدقيق ديالي شويه بشويه من التحت للفوق باش ما نطيحوش داك البيض مع السكر. وداك الميكسو فعلا كيساعدنا ما كنوقعوش في اخطاء كثيره. فهذا هو السر ديال لا جينواز، وكتجينا صدقوني احسن بكثير من العاديه. كتجي بحال لي بونج. واللي ذاقها راه كنتمنى اللي ذاقها يكتب لي في الكومونتير من لا فامي او لا صحاباتي راه ذاقوها وكتعجبهم، تيقولوا هاد لا جينواز اللي كديري مختلفه تماما، كتجي بحال لي بونج. يمكن لكم ما تحتاجوش كاع انكم تسقيوها، ما كتكونش ناشفه. فهنايا غادي ندوزو كناخدو الطاوه مشعله الفران درجه حراره 170. خليته كيسخن مشعله من الفوق ومن التحت ومخدمه الفرفاره. كناخد الطاوه كنفرش فيها هاد الورق ديال الطهي. كندير شويه ديال الخليط ديال الجينواز من التحت باش كتلصق ليا داك الورقه وصافي. وكنخوي المزيج ديالي كامل وكنحاول نقادو بلا سباتول على هذا الشكل هذا باش يجيني مقاد، ما تجيش جهه طالعه وجهه نازله. وما نضغطش على هذا على الجينواز ديالي، ما نضغطش عليها بزاف باش ما نهبطهاش، غير بشويه وحتى كنقاد السطح ديالها. والفران راه مشعول، ما كتاخدش معنا الوقت 10 دقائق، ما كنفوتوهاش، سينو ما غاديش يتلوى معنا هذا الكيك هذا، ما غاديش يولي يجينا كيك رولي، ما غاديش يتلوى، غيولي يتكسر. 10 دقائق، ما نتسناوش حتى يتحمر ولا تنشوفوا لونه تبدل، كتبقى لونها بيضه و وكتجينا رطبه، فما نفوتوش 10 دقائق. هذا هو تا هو من اسرار ديال الكيك رولي، اننا ما نخليوهاش حتى تنشف لينا في الفرن. بعد ما دازنا 10 ديال الدقائق كيف ما كتشوفوا، ما حدا باقا سخونه. هاد الشيء، هاد العمليه هذه كنديرها ولا جينواز باقا سخونه. كيف نخرجها من الفران كنحاول نزول ليها دوك الجناب ديال الورق وكنقلبها، وغير بشويه مع حيتاش كتكون باقا سخونه كتكون طريه اكثر، فكنتحكم فيها كيف ما بغيت. الا تسنيتو عليها حتى بردات راه ما تقدروش تلويوها، ما تقدروا ديروا فيها حتى شي حاجه، من غير انكم تقدروا ديروا تقسموها دي سيركل او لا ديروا مثلا طبقه فوق طبقه، مي انكم تلويوها او لا ترجعوها كيكرولي راه ما غتجيكمش، غادا تكسر لكم. هنا الجنواج جات خطيره ورائعه اسفنجيه وكيف ما بغيتها وكيف ما كنديرها دائما. هنا غادي ندوز باش نبدا نلويها. ضروري نساعدو بداك القاغيط ديال الطاوه اولا داك الفيلم ديال الطاوه. ف كناخد شي مدلك وكنحاول نديرو في الوسط حتى كياخد لنا لا فورم، كيشد لنا الفورمه، كنزولو. فكلشي موضح في الفيديو. ونعاود نلوي مزيان بهذا الشكل هذا صافي. ولي طاب ديال لا جينواز كنكونوا حيدنا علينا ونخليوها ترتاح، راه باقا سخونه صافي. وندوزو للمرحله التاليه. هنا غادي ندوزو للطبقه المقرمشه، كتبقى اختياري اللي بغى يديرها، اللي ما بغاش يكتفي غير بديك الكريمه اللي درنا وصافي. عندي 50 غرام ديال الشوكولا اولي بالحليب ومعلقه كبيره ديال بخاليني باللوز. غنحرك هاد الزوج مع بعضياتهم. وعندي 40 غرام ديال فويتين باش كتجينا واحد الطبقه مقرمشه، ما كيبقاش غير كريمه في كيكه كريمه في كيكه، كتكون واحد الحاجه اللي كتجي مقرمشه. الا بغيتو تستغناو على هذه المرحله ديروا غير شويه ديال الكركاع، شويه ديال اللوز، اللي بغى النوغا لكم الاختيار. انا هاد لاجينواز بغيتها تجيني شويه مختلفه، هاد الكيك رولي بغيتو يجيني شويه مختلف على العادي. دابا ندير معكم واحد اقتصادي وسهل بزاف، ما يتعداش لكم يعني 30 درهم كاع ماكسيموم، يعني واحد الكيك اللي ساهل بزاف واقتصادي. هنا سالينا مع الطبقه المقرمشه، غادي ندوز للكاناش باش نطلعوها من بعد ما بردات مزيان وخدات وقتها. ضروري تبرد قد ما بقات في البروده اكثر، وانا كنركز على انها تبقى لكم ليله كامله. حضروها قبل، تعولوا انكم ديروا الكاناش مونطي، حضروها ليله قبل، ومن هنا نيت كتقسموا لي زيتاب ديال الكيك. هنا غناخذ الباتور وغادي نبدا نطرب، كتاخذ واحد شويه الوقت في التطراب باش كنحصلوا على نتيجه مزيانه، تقريبا 8 دقائق وحنا كنطربوا.
المهم حتى كيتغير اللون كيولي لينا فاتح، وكنحصلوا على واحد الكريمه كتكون مهويه وخفيفه وثقيله شاده في راسها. فهنايا غادي نستمر في التطاب حتى تشوفوا القوام اللي حصلت عليه في الاخير. هنا زربت لكم دغيا، ولكن راه كنت غير كنطرب باش ما يجيش الفيديو طويل. كما كتشوفوا هذه هي النتيجه اللي بغيت انايا، وبغيتها ثقيله، جاتني ثقيله وشاده في راسها وخفيفه، واحد لاكاناشمونطي رائعه كتجي. صافي غادي ندوز باش نغلف داك الكيك رولي من الفوق. اش غندير؟ خديت 100 غرام ديال الكريمه السائله بدون سكر، انا كنستعمل بلا سكر. كندير فقط ديك الخنيشه ديال السكر الفانيلا، اولا الا كان عندكم ليكيد اولا داك لو جيل ديال الفاني اولا العويد اللي متوفر. غنطلع الكريمه ديالي وغادا نسمها بالقهوه والشوكولا ديال الدهن نوتيلا، كيبقى المذاق ديالها زوين. غادا ناخذ معلقه اولا 2 معالق من الكريمه السائله، غنحبس شويه وناخذ واحد 2 معالق، وغادي ندير قهوه سريعه الذوبان ونخليها فيها حتى تذوب لينا. نحركها واحد شويه ونخليها راه غتذوب بوحديتها، ونرجع نكمل التطراب ديالي. هنا كنحصلوا على واحد المركز ديال القهوه اللي كتحس به طبيعي في الكريمه وما كيجيش مجهد، كيكون خفيف. وجربوا هاد الطريقه. بعد ما طلعت لي الكريمه غادي ندير معلقه ديال النوتيلا، معلقه كبيره الشوكولا ديال الدهن. اللي ما بغاش يدير نوتيلا يخلي غير المذاق ديال القهوه صافي، اولا يضيف دانون ديال دانيت ديال الكراميل حتى هو كيجي زوين مع القهوه. صافي كيف ما كتشوفوا حصلنا بحال الكريمه ديال القهوه اللي كتكون المذاق ديالها مجهده. نطرب الكل غير حتى كينسجموا ليا مع بعضهم ونحبس. ما بقاش غير خدامه كنطرب حتى تنزل ليا ولا يولي ليا بحال الزبده. صافي هنايا كنكون كملت تقريبا جميع المراحل باش نسالي هذا الكيك رولي. شوفوا الكريمه كي كتجي خفيفه ليس ورطبه رائعه. خصكم تجربوا باش تعرفوا علاش كنهضر بالضبط. صافي هنايا كنكون كملت الكريمه. غادي ندوز الكيك ديالي، غادي نسقيه بالقهوه. يمكن لكم تسقيو غير بالسيرو، الماء والسكر، شويه بالسيترون حتى هي كتجي بنينه في الكيك. انا بغيت المذاق ديال القهوه مع الشوكولا مع داك كروستيون ديال براليني، فكيجي مذاق رائع. هنا انا ما سقيتش القهوه ديالي مزيان لانه انا عارفه لا جينواز ديالي كتكون رطبه وكتكون اسفنجيه، ما كتحتاجش بزاف ديال يعني انها تجي مسقيه. صافي هنايا كتشوفوا ديك الكاناشمونطي هي اللي غادي ندير في الداخل، هي الحشوه الاصل يعني في الداخل. غنحاول نقادها يعني كيف ما كتشوفوا. الفيديو راه موضح الطريقه. غادي نكمل هاد لاكاناش مونطي من الداخل، وغادا نضيف داك الطبقه المقرمشه. غادي نشتتها من الفوق ديال الكريمه. فانا غادي نخليكم مع الفيديو وفرجه ممتعه. كيف ما كملتوا معايا المراحل، بقات المرحله الاخيره اللي هي ديك الكريمه اللي درنا فيها النوتيلا والقهوه. غنديروها من الفوق، نحاول نسرحها بطريقه اللي تجيني متساويه. ماشي بالضروره خصها تجيني مقاده من الفوق وتكون ليس، لا، لانه باقي غادي نخدموها ما غادي يبان حتى شي عيب فيها. ونغطي الا كانت لي شي شقه ولا شي حاجه. صافي هاد الكريمه راه كتغطي كلشي. هانتوما كيف ما كتلاحظوا كريمه كتجي خفيفه، كتجي يعني رطبه ملسه. غنكمل بهذه الطريقه وغادي نحاول نقاد بالفورشيت، ندير خطوط بالفورشيت. فشي حاجه اللي سهله بزاف، ما نحتاجوش شي تكنيك باش نقدروا نديروا كيك رولي. شي حاجه اللي سهله وخدموا باي حاجه متوفره عندكم. وكيف ما وعدتكم باقي غندير لكم فيديو ديال كيك رولي، شي حاجه سهله اقتصاديه واي سيده في البيت يمكن لها تحضروا. فهنا كيف ما كتشوفوا كنحاول نقاد بالفورشيت بهذا الشكل هذا.
عندي هنايا الشوكولا اللي حكيتو، شوكولا كان عندي بالنوازيت، داكشي كتشوفوا شي حاجه بيضه. غادي نرشو من الفوق، كيبقى تزيين من الاختيار ديالكم، يمكنكم تخليوها هكا وديروا خطوط ديال الشوكولا من الفوق صافي كفايه. نتوما لكم الاختيار وشنو متواجد عندكم وشنو اللي متوفر. فهنايا غادي نبدا نرش هذاك الشوكولا على هذا الشكل هذا. صافي غنكمل، غادي ندوز نحيد دوك الاطراف ديال الجناب باش يقادنا المنظر، وغادا نزوق من الفوق بشويه ديال بودره ديال الكاكاو. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا تقطعي الفيديو داكشي علاش ما كملش التقطاع ديال الكيك رولي دوك الجوانب، فمعليش لي طاب راه باينه. غادي ندير الكاكاو بهذا الشكل هذا ونزوق من الفوق. وبالصحه والراحه، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاستحسان ديالكم، وتجربوا هذا الكيك رولي راه كيجي رائع بخاطر واللي ذاقوا راه عجبو بزاف. ومراحل كنتمنى تكون مبسطه واستفدتوا معايا، وما تنساونيش بلي لايك تشجيعاتكم وباش نزيدوا لقدام ان شاء الله، غير تشجيعات باش انني نبقى ننزل فيديوهات ان شاء الله. فنتلاقاو في الفيديو الماجي، باقي شي وصفات ان شاء الله غنزلهم لكم. فقط ما تنساوش البارطاج مع الاهل والاصدقاء. خليكم على خير، مع السلامه، الملتقى في الفيديو الماجي باذن الله. خليتكم على خير.